جود يا مسعود جود. احلى طيبه. علي علي. ايه طيب يا مسعود طيبه. شي وحده من الدور. ايه جلس. احرق اختها النومه شو الله بلاني انا بلاني نايمني يوم. مسيك لك لازم نفحصه. شو سبب الشخير هذا؟ بدي نام. طيب انا مشان الله بوسه لايدك عندي شغل تعيب انا. لك امتى شلت الفلتر انت تبع الاشطمان هيك لحتى عم تشخر كل الشخير؟ نزيل بكره نركب لك اياه عند جنط. استغفر الله العظيم. سعيد ببوسه لايدك. سعيد بدي نام. ها ايه سعيد. لك بدي انام. من نور عواطف. لك يا سعيد. والله مالي غيرك. مالي غيرك يا حبيبة القلب. هلا روح نام بحضنك. ابو شانتيا، ليش نايم هون يا رجل؟ لا ما في شي والله. نزلت لاتسبب من بكير. عم حمي السيارة قمت رجعت غفلت. ابو جانتي، ليكون ما ارتحت بالنوم عندي ها؟ لا أعوذ بالله. أحلى نومة بالعالم نمت عندك أنا. هني خيرات الله أنت من النوم. مالك لا حس ولا أنس مثل القطط. المهم هلا بدك توصلني لما لا. بوصلك إيه؟ بس في استفتاحية ولا ما في؟ لك في لعيونك ها؟ وهي أحلى 5 وراء. 5 وراء بس؟ كريم هات. ها؟ لا عليش قلبك. طلع خلصني. يا ابو جانتي قل لي لشو؟ إيه شو بدي أقول لك؟ مشان الإيطالي. بنجورنا جينا. بونجورنا عواطف. شو بكي جينا؟ لا تكوني زعلتي من امي امبارح. لك والله هي درويشه وعلى نياتها. بعدين بتحبك. تيامو. ايه تيامو يعني. نو عواطف. انني ليست زعلتي. بس انا لازم اسافر حلب، أليبو. بس انا حبيت انتي والبيت وماما. بدك تسافري؟ طيب ليش خليكي عنا كم يوم والله تعودنا عليكي. عواطف، انا اريد piece of this. والله ما بعرف اذا عنا. نو عواطف، انني اريد piece of your work. شغلك. فكرت شي شغله. حبيبتي جينا خذي نقي شو ما بدك. نو انتي. ايه تكرم عيني. منيحه هاي. كتير حلوه. ثانك يو. لا ايوه شو عم تعملي؟ مو عيب عليكي. لا والله بليز. جينا والله ما باخذ يوم. خير شبه بدر الدجا. شو بيعرفني؟ يمكن بدها تسافر. اخ الحمد لله مع السلامة. نادر يا نادر. شو بدك؟ والله برافو عليك، خلصت غرفة النوم يا ملعون. خلصت. والله يا مضروب مالك خيي، اخذت ايدك ها. خلص رح ازود لك الجمعية تبعك. شو عليك؟ كون ممنونك معلم، بس حاجتي حف، يعني من هلا وراي بدي ساعدك بدهان. ماشي، لحتى تعرف اني بقدر الشاب الشغيل. شو لوين جاي؟ بدي اشرب شاي. هلا وقت الشاي؟ ساوي هذا الحيط اللي قدامي بعدين اشرب شاي. يا بأمرك ليش لا؟
مطولين الخلص مو مطولين. لك يلا ما عجنه خلصني. مركز على غرفة النوم الملعوب.